سامسونج جالكسي A9 نسخة 2018 بأربع كاميرات من الجهة الخلفية. هل معقولة سامسونج قاعدة تفكر تزيد عدد الكاميرات في جوالات الجالكسي؟ خلونا نتعرف سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. وسامسونج أطلقت جوال ال A9 نسخة 2018. على طول أول شيء حتلاحظوا في نسخة 2018 وجود أربع كاميرات خلفية. لحظة، هذه أوكي، أربع كاميرات خلفية. الكاميرات هذه كلها هتقدر تستفيد منها في أشياء مختلفة، سواء في الزاوية تصير إلى 120 درجة اللي هي محاكية للعين البشرية. أيضا يمديك تاخذ تقريب، تاخذ أشياء كثيرة من ناحية التصفية، البورتريت موجود وأنماط كثيرة كلها مضبطينها بالكاميرات هذه الأربعة. الكاميرا الأمامية هي واحدة ولكن أيضا لها خصائص جيدة. شيء ثاني لازم نذكره أنه في هذه النسخة موجود منفذ USB Type C، موجود عندكم أيضا تقدر تحط كارت ذاكرة ال 512 جيجا بايت، هذا لو تكلمنا عن المايكرو SD، بالإضافة إلى شريحتين وكرت ذاكرة. هذا الشيء اللي قاعدة تسويه سامسونج مؤخرا بسلسلة ال A، وواضح هذا الشيء يمكن يعطي إيحاء لسلسلة ال S ونشوفها مستقبلا فيها. الجوالين يذكرون فلسفة ال A7 لو تكلمنا على نفس التصميم، إلا إذا قلنا إنه البصمة صارت في الجهة الخلفية، صارت البصمة موجودة في الجهة الخلفية مو الجهة اللي على نفس جنب الجوال. الشيء الثاني اللي لازم نذكره إنه هنا عندكم الجوال جودة تصنيعه جدا جيدة. نتكلم على كفاءة التصنيع في هذه الفئة صارت جيدة في نفس فئة ال A بشكل جدا ملحوظ. حجم الشاشة الأمامية موجود عندكم 6.3 إنش، فموجود عندكم أيضا البيزلز الملحوظة، الحوافل على اليمين واليسار وأيضا فوق وتحت. مع هذه الحواف يظل يعطي جسم كبير لنفس الجوال بشاشة 6.3 إنش. هي من نوع الفول HD بلس، نتكلم على الانفينيتي ديسبلاي، نتكلم على دقة 1080 في 2280 وأبعادها 18.5 على 9. شيء ثاني لازم نذكر هنا أنه كثافة البكسلات هي 392 بكسل في الإنش الواحد، والشاشة تأخذ حوالي 80.5% من الجهة الأمامية. وقلنا 8.5% هذه مع نفس البيزلز الكبيرة اللي عندنا. بيزلز كبيرة لو قارناها بالفئة الثانية حقت الاس، ولكن لو قارناها بفئة الاي حتلاحظوا انه لسه فئة الاي ما وصلت للحواف الصغيرة في البيزلز. الكاميرات الخلفية اللي موجودة عندنا هي أربع كاميرات. أول مرة سامسونج تسوي الحركة هذه. فأول شيء لو تكلمنا عن الكاميرا الأولى هي بدقة 24 ميجا بكسل، فتحة 1.7. العدسة الثانية عريضة جدا بدقة 8 ميجا بكسل اللي هي فتحتها 2.4، وتعطيك تصوير بزاوية 120 درجة. 120 هي نفس زاوية العين، فعلى أساس كذا هم في موقعهم وقاعدين يتكلموا سامسونج إنه هذه محاكية للعين البشرية. لو انتقلنا للعدسة الثالثة فهي تيلي فوتو بدقة 10 ميجا بكسل وفتحة 2.4، وتعطي التقريب حقيقي لمرتين. العدسة الرابعة هي العميقة هذه حتساعدك في الدبث، حتساعدك في البورتريت، هي 2.2 من ناحية فتحة حقتها ودقتها 5 ميجا بكسل. والكاميرا الأمامية هي 24 ميجا بكسل بفتحة 2.0 مع الكاميرا الأمامية. والأنماط اللي قاعدة سامسونج تحطها على نفس جوالاتها، تيجي تشغل الكاميرا هتلاحظ على طول إنه شوف على طول هذا التقريب بدأ كاميرا أوكي فليب حلو. الحين فهذه دحين موجود عندكم الكاميرا الأمامية، شوف حتى بان المايك. والكاميرا الأمامية تدعم نمط البورتريت، فيصير يعطيك صورة البورتريت بالطريقة هذه. 24 ميجا بكسل والزاوية عريضة، فامتداد اليد ملاحظين كيف تصير عندكم صورة جيدة. فهذا الحين نفس الكاميرا الأمامية اوكي، جاب توازن كويس، فانا طالع بشكل جيد جدا. وعندي هناك باين بعض التوازن بس مو مره خرافي ابدا التوازن اللي موجود. طبعا عندكم هنا كاميرا اماميه واحده اللي هي 24 ميجا بكسل، ولكن ورا عندكم اربع كاميرات. انت على نوع المحتوى اللي بتصوره او تسوي له فيديو ساعتها تعتمد على الكاميرا المفروض تكون الانسب لك، لكن يظل الالوان دائما تتعالج بشكل جيد على ما سامسونج عارفين يضبطوا امورهم في الكاميرات، يبغى لها HDR احسن. العدسة الأساسية، العدسة الأساسية 24 ميجا بكسل، إضاءتها وقدرتها الحين هذه شايفينها كذا، هذه مع الإضاءة كيف الشمس تصير. وأيضا خلينا نضبط، أسوي حاجة، أسوي زاوية عريضة كذا تصير الزاوية العريضة. فهذه هي الزاوية العريضة اللي موجودة عندكم، فالمفروض من خلال هذه الزاوية العريضة تشوف أشياء أكثر، تشوف المحتوى، تلاحظوا التبأر اللي صاير في نفس الصورة. أيضا مع الشمس هذه 8 ميجا بكسل الظاهر، يس مع الشمس كذا. خلنا نسوي كمان السنجل كام، هذا
هذا وضعها. هذه الكاميرا الواحدة اللي موجودة عندك تقدر تستخدمها في إعدادات الفيديو. عندك إنك تسوي سينجل، تسوي دبل، أو تسوي وايد مرة. فأنت تعتمد على هالأربع كاميرات على أساس تتنقل بين الثلاثة منهم، وأكيد حقة العزل حتكون موجودة عندك عشان تساعدك في التصوير وفي البورتريه تحديدا. الكاميرات تمتلك فلاش LED وتدعم الأوتو فوكس والHDR، برضو تدعم أنماط تصوير عديدة منها نمط التجميل، نمط التصوير الذكي اللي يعطيك أفضل إعدادات للصور زي مثلا أكل، جو، نصوص، إنسان، وبرضو يدعم نمط الواقع المعزز اللي يخليك تحط مجسمات وفلاتر في التصوير نفسه. الكاميرا تدعم نمط التركيز المباشر اللي هو البورتريه، ومن خلاله راح تقدر تعدل في التغبيش قبل التقاط الصورة أو حتى بعد التقاط الصورة. برضو يدعم أنماط التصوير البطيء، وعلى فكرة تقدر تختار زاوية التصوير زي إذا كنت تبغاها 120 درجة أو عادية، وتقدر أيضا تستخدم ميزة التقريب. الA فئة متوسطة، فالمعالج هنا هو الكوالكوم سناب دراجون 660. نتكلم أيضا على المحرك الرسومي حقه هو الأدرينو 512. من ناحية الذاكرة فهي 6 جيجا بايت، جدا ممتازة على هذه السعة. أيضا السعة التخزينية 128 جيجا بايت، ففعليا استثمار ذكي هذا الجوال لهذه الفئة. نتكلم على الحاجتين موجودة في الفئات ذي، وأيضا مع الألوان حقتهم، اللون الزهري، اللون الأسود، والظاهر في لون ثالث اللي هو اللون الأزرق. زي ما ذكرت بداية الفيديو إنه نعم في منفذ USB Type C، موجود عندكم منفذ سماعة، موجود عندكم بلوتوث 5، موجود عندكم الأشياء اللي المفروض في هذه الفئة تكون جيدة، ولكن هنا معطيتك إياها جيدة جدا. فسامسونج فعليا بفئة الA أتوقع إنه بيكسبوا جمهور جدا كبير على هذه الفئة. النظام التشغيلي هو الأندرويد أوريو 8.0. أتمنى إن يجي التحديثات ويضبط معنا بشكل أفضل. وإذا تكلمنا عن البطارية فهي 3800 ملي أمب. بس وش اللي بيخلي الجوال هذا مميز على هذه الفئة؟ قبل ما نذكر السعر حقول إنه 4 كاميرات خلفية، هذه الأولى من نوعها، فتعطي لمحبين التصوير الصور اللي يقدروا يبدعوا فيها سواء في الزوايا أو في الأنماط. فعندك الأنماط تحملها وتقعد تختار فيها على أساس أنك تصور الشيء اللي تبيه، بالإضافة إلى الزوايا. زي ما لاحظتوا الفيديو اللي صورته قدرت تحط 3 زوايا، كل واحدة من الزوايا هذه تعطيك بعد غير، وأيضا ناس أكثر، أو تقدر تقول منظر أكثر يكون معاك، فأنت تقدر تحط هذا شيء جيد بالنسبة لك. وجود منفذ المايكرو SD هذا شيء جدا ممتاز، كون انه يدعم ال 512. لو لاحظتوا من مؤتمر الجالكسي نوت وهم قاعدين يدعموا ال 512 في الجوالات اللي بيحطوا عليها فوكس بشكل جدا كويس، وحتى اطلقوا هم نفسهم كرت المايكرو SD اللي هو 512 جيجا بايت. ايضا لو تكلمنا على وجود منفذ اليو اس بي تايب سي، فئة متوسطة في العادة كانوا حيحطوا لنا مايكرو، لا حطوا يو اس بي تايب سي، اموره جدا كويسة. ولاحظتوا علي الشيء الوحيد اللي ما عجبني بشكل كامل هو نسخة النظام التشغيلي 8.0. المفروض تجي نسخة فيها ترقية أكثر وأحدث. إذا ما يفرق معك النظام التشغيل إنه لازم يكون أب تو ديت للأخير، يمكن إنه هذا الشيء ما حيفرق معك أبدا، ولكن حلو لو جابوا النسخة الأخيرة، يعني الأندرويد باي لو كانت عليه كان صار جدا ممتاز على هذه الفئة. من ناحية سعر الجوال 1999 ريال اللي هي تقريبا 530 دولار. نتكلم على هذا الجوال حاليا متاح للطلب المسبق بألوانه الثلاثة، والسعة فقط هذه اللي موجودة اللي هي 6 جيجا بايت ذاكرة، 128 جيجا بايت سعة تخزينية، متاح للطلب المسبق مع مجموعة هدايا. حاط لكم الرابط في الوصف، هذا من نفس سامسونج، هم اللي مسوين هذا الرابط على اساس موقعهم. الفكرة انه هذا الجوال يمكن يكون مناسب لبعض الناس. انت ما دخلت على فئة الاس، ما دخلت على الجالكسي اس، ودخلت على اخر التقنيات اللي هي موجودة فيها. انت تاخذ شيء بمعالج متوسط، ولكن فعليا لعبوها بذكاء وحطوا اول مرة 4 كاميرات، حطوا البصمة من ورا مريحة، حطوا لك كرت الذاكرة اللي يدعم الى 512، وما ظنيت ناس كثيرة تحتاج هذا الكرت بالذات. 128 جيجا بايت سعة تخزينية. وجود منفذ اليو اس بي تايب سي شيء حسن جدا على هذه الفئة. المعالج اللي هو 660 من كوالكوم فئة المتوسطة تحسه الشيء الوحيد اللي جاي غلط مع كل الترتيبات هذه، لأنه حتى البطارية 3800. فعليا هذا هو جوال الاي 9 نسخة 2018 من شركة سامسونج. البازلز ما زالت في فئة الاي، ما وصلت بالشكل اللي جدا خرافي، ومسمين هذه ايضا شاشة الانفينيتي ديسبلاي. نهاية الفيديو كل فيديو قولوا لنا وش رايكم من ناحية المميزات والخصائص، وبرضه شفتوا الباكج اللي مسوينه هدايا وما هدايا؟ قولوا رايكم فيه في التعليقات. وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.